السلام عليكم الاخوان. كتعانيو من داك المشكل ديال الجليج اقدام في الدار، اولا ما بقاش عاجبكم، اولا حتى ان كان عندك واحد الماريو في الحيط ريبتيه ولكن لتحت ما لقيتيش الجليج اللي غادي يكون بحالو. دونك باش نغطيو العيب وباش نعطيو واحد الجماليه للغرفه ديالنا هادي نديرو الباركي. تعرفوا الباركي شحال الناس عندهم بزاف ديال التساؤلات، كاين اللي باغي يديرو وما عرفش واش يصلح ولا ما يصلح، كاين اللي متردد، كل واحد وشنو. الباركي انا تنصح كل الناس يديروه، لان الصراحه دابا تقريبا انا عندي في الدار ديالي تقريبا على عامين هو كاين، ما عندي ما نقول. بالنسبه للدراري هاد تطمئنوا عليهم لان يبداو يتمشاو حفيانين، ما تخافوش عليهم. المهم ما نطولش عليكم، كنتي اول مره غادي تدخل على القناه ما تنساش الاشتراك وتفعل الجرس باش يبقى يوصلك دائما الجديد. وإلا كنتي من الناس اللي متابعين لي فيديو ديالنا ما تنساش دير لنا جيم لا فيديو او بارطاجيها مع صحابك باش الناس كاملين توصلهم فكره. كي تعرفوا في الفيديو ديالي ما تنشرحش، ولكن دابا غادي نعطيكم واحد الشرح بسيط بالنسبه للناس اللي باغي يركبوا الباركي باش تتبعوا التعليمات هذه لانها تفيدكم في المستقبل. بالنسبه للباركي دائما تنديروا لها موس من تحت منه باش كتحميه من الرطوبه وما كتعطيناش الصوت ديال الصدمه. وثاني حاجه كنخليو سنتيم بعيد على الحيط، على الحيوطه كاملين سنتيم باش انه كي تتعرفوا الباركي في الشتاء كيتمدد وفي الصيف كيتقلص. واهم حاجه داك البلينتا ديال الجليج كنحيدوها ونفينيو بالقبض باش نديروا البلينتا ديالنا وتجي باينه مزيانه من غير ما يكون خارجه بزاف على الحيط. شوفوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا المراحل كامله اللي دوزتها باش انني ركبت الباركي، ونخليكم على الفيديو.